في حدث جاي كمان دقيقة بس، دقيقتين. في سرعتي بطيئة. الحساب الثاني سرعتي كثير سريعة. استنى الإدارة، رسائل الإدارة. قديش سرعتنا؟ 3. دخلت بصعوبة قبل ما تتوقع، بس السرعة ضرب 10 كأنه. اوكي نستنى. ما تتمر هاي الدقيقة. اوف، 3.6 مليون. كمية صعوبة بهاي الصعوبة. ما علينا، خلينا نشوف شو راح يكون حدث اليوم. هاي ال4 ثواني. واو متحمسة. هدف اليوم. واو كبير.
ya.